اليوم بغيت نشوف معكم الا بغيتي دوز نهارك زوين ومنظم الناس. وهنا كنجيو كنقول لك قالوا ناس الزمان، قلت اخيرا اليوم غادي نهضروا في واحد السر اللي الناس قلال اللي كيعرفوه. العادة الصغيرة هي اللي غتغير لك. اليوم جيت نهضر معكم على مرض السكري. اليوم جيت نهضر معكم على قلة النعاس، قلة النعاس اللي هي ناتجه. وهذا الشيء علاش غادي نسولك، واش عمرك ما تسائلتي علاش كتختار واحد اللون؟ اليوم جيت نهضر معكم على واحد المشكل اللي كنعاني منه انا، كتعاني منه انت، كتعاني منه انتيا، اللي هو هذا العصر اللي حنا عايشين فيه، اللي هو الاكتئاب. الاكتئاب اللي ماشي هو مجرد حزن عادي. اليوم جيت نهضر معكم على واحد الظاهرة اللي ولات عندنا كثيرة في هذه الايام، اللي هي stress. السلام عليكم. اليوم جاية نهضر معكم على الفرق بين الحاضر.